السلام عليكم، كي دايرين؟ كي دايرين مع قصصكم؟ قبل ما نبداو القصه، كلكم تكتبوا لي انا سعيده، درت العيد ميلاد ديالي والله، وقلت زعما ديما كنديرو في ميلانو، ايوا قلت هاد الخطرة نبدل شوية كاع الحطه، ايوا ما نقولهاش لكم ونعاودها لكم كي خرفت مسيسي. قبل ما نبدا لكم القصه، قالوا كاين نسيم الحداد في بلجيكا، قلت والله تنمشي مال بلجيكا فين جات؟ حدانا. ايوا شديت الطيارة ومشيت لبلجيكا باش نتفرجوا في نسيم الحداد، وبالصدفه نسيم الحداد كاين نهار 26 والعيد ميلاد ديالي نهار 27. ايوا انا شديتها من 25 و 26 و 27 8. المهم ما نكذبش عليكم، 5 ايام دوك فوق فيكيك، خا ما عرفتش علاش كتقولوا هاد فيكيك. المهم وصلت يا اختي لقيت نسيم الحداد، يا وقالوا لي راه نهار 27 في هولندا عيد الميلاد ديال الملك ديال هولندا. إيه مي وانا نمشي لامستردام، ما نكذبش عليكم راه درت لكم فيديو، قالت ايوا شطحت وغنيت، وشكون اللي قال لك happy birthday to you؟ يا حليلو يا دركات، قالوها لي قال هولندا في واحد ال bateau، طلعنا باش نفوقجو في داك ال bateau وما يسقلو شكون اللي عيد ميلاد ديالو اليوم بحال عيد ميلاد ديال الملك. او قلت لهم السادة انا، ايوا ما يفرحوا بيا. قلت شو سبحان الخالق، شي يكون عاكل داخل ديالك هنا زوين، والله تتلقاه غير الزين مع الزين. وبيني وبينكم من قال انا غدا غا لبلجيكا باغا نتفرج في نسيم الحداد وندير عيد ميلاد ونجي، لقيت راسي مدوزاها في دولة كلها محتفلين في العيد ميلاد ديال ملكهم. يا خوتي هانتوما دخلوا لجوجل وشوفوا، الدرجات اللي ما عارفينش مال الدرجات اللي في امستردام راه شافوا العيد وشافوا كانيت الفيديوهات والتصاور. والله يا اختي لا دوزت واحد العيد ميلاد فوق فيكيك، سبحان الله الله العظيم وملكي. انا من قال دابا وليت عارفه بان الملك ديال هولندا زايد في 27 شهر 4 بحالي بحالو. المهم دوزت كلشي زين، واخا شوية ضربني البرد حيت هما عندهم الجو بارد وحنا عندنا الجو في الطاليان سخون، وانا مع الحوايج وخوتكم عزيز عليا نلبس وعزيز عليا نتزوق ونتقاد، وشوية شوية شوية ماشي بزاف ضربني البرد غير شويه. المهم دوزت كلشي زين. اما نسيم الحداد ويك ويك يا خويا المغربي ديال بلجيكا، ما عندي ما نسالكم والله العظيم، وحده بوحده. عرفتي شنو نقول لكم؟ ها الله يعطيكم الصحه، وعايشين واكلين شاربين، واللي جبد لي كاع هولندا ولا بلجيكا بشي حاجة خايبة انقدوا ليه. مشيت وشفت الدرقات عايشين واكلين، دخلت ال restaurant ديال المغاربة كي دايرين شي لحيمات كريت عندهم عم زيناتهم، والله العظيم كلشي عندهم زين. حتى حنا الطاليان راه زينين. ها انا بغيت نشكر، ما يمكنش ليا ما نشكرش امستردام وبروكسل، هادو هما البلايص اللي شفت. يلا ودابا نبداو القصه. وكتبوا لك سنة سعيدة يا الدرقات يا الدرقات، الله العظيم لا دوزتها زوينه، سبحان الله العظيم. وبقيت كنقول سبحان الله على قضية الملك ديال هولندا العيد ميلاد ديالو، عام بالصدفة ما كنتش عارفاها، والله ما كنت عارفاها حتى وصلت ومشيت. عيطت لي السيدة هي غير متابعه ديالي، عيطت ليا ومني قلت لها راه دوزت شافتني في بلجيكا، وقالت تقول لي قالت لها غدا هابطة لهولندا، قالت لها راه عيد ميلاد، قالت لي راه عيد ميلاد الملك ديال هولندا، قلت لها عرضت لك وجه الله، قالت لي والله وتصدقت مشيت وشفت المدينة كاملة محتفله بالملك ديالهم. سبحان الله، ربي كيقول لي وحق الله العظيم زعما ربي زعما حنا مسلمين وكذا، ولكن شفت شي حوايج ما نقولش ما شفتهمش عندنا، ولكن مع الاسف ومن هنا لقدام ان شاء الله يكون اكثر هيكون حسن. قال لهم شربوا كلوا يعني محتفلين، فكل شيء سكران. ها الدريات ديال امستردام يمسخوني، كل شيء سكران، كل شيء واخد الشراب، كل شيء بحيح. يا لا بغيت ع واحد يضارب مع واحد، بغيت ع واحد يعاير واحد، بغيت غير شي صطافي تهز شي جوج، بغيت غير نشوف شي مضا، بغيت غير نشوف شي دم، والو كل شيء نشاط ها وقشاط. قلت سبحان الخالق ويا ربي بغيت بلادنا بحالك، حنا راه ممنوع علينا الشراب، دولة إسلامية، ولا تزاديناها عشرات الناس نصهم يمشيو لل commissariat ونصهم يمشيو للسبيطار. والله زعما يتجمعوا هكا 10 وبغاو يديروا شي ضحكة ولا ها ويلي نتوما راه الشراب تيعرضوا عليك به هكا يا خوتي يا خوتي. والناس راه جالسين فرحانين بالعيد ميلاد وكذا. وراه عيد ميلاد زعما ديالك، وانا جالسة نتسنى في الصطافيط طالقه عويناتي. ويلي هادشي كلشي سكران، واحد دابا يضارب ودرقات ما كاين دار خارج والكراسن عرفتي شنو؟ ما الدرقات ديال امستردام مسخون، والله العظيم كاين اللي نص الزيبته باينة، لابسه حال قرايسين وكذا، وتنقول دابا يتحرش. لا هما تحرشوا، لا هما ضحكوا، لا هما نغزوا، لا هما تضاربوا، كلشي زين. شتكم بعين الرحمة امستردام، شتكم بعين الرحمة وقول اعوذ برب الفلق. اما حنا خوتي في رمضان وصايمين وما كاين لا شراب لا او شي صفيها لشي وشي صيفط الروضة لشي وشي، حق الله العظيم حتى حنا ما نعينوش ريوسنا. ولكن حنا مغاربة زوينين زوينين اخوتي، المغرب تعجبني. خلوني عليكم في الثقة نبدا نعاير. المهم نعاود لكم القصة ديال واحد السيدة هنا في طاليان. قالت لي اختي سلطانه، قلت لها شنو؟ قالت لي كنعاود لك اش دارت فيا الغربة. قلت لها شوفي انا عزيزه علي كاع اوروبا وعزيزه علي كاع طاليان وكل شيء زين وكل شيء واكل وكل شيء شارب، واللي جاتو شي مصيبة في اوروبا راه غير من الداخل ديالو هو. نقولها لك من هنا والله. شوفوا نتوما شنو كديروا، الاغلاط اللي كديروا بلا ما تلصقوا في الدولة. الدليل اللي بيقول لكم الدولة زينة وما ليها زينين وكل شيء عايش بخير. هذه بغات تعاود لينا شنو وقع لها في الغربة والطاليان وفي الحياة ديالها. فقلت لها خوتي بنادم يعود يوعى ويعرف. شوفوا غير ترجعي للدين ديالك والله ما تقاسك شي حاجة والله. والحياة بنادم يحشم ويحيا، وهادي عيب وهادي حشومه وهادي حرام وهادي كذا، والله ما وقع لك والو. انا غنعاود لكم وشوفوا الاغلاط اللي السيدة اللي شوق عليها تا ولات كتشكي من الغربة، مع العلم الغربة ما دارت والو. لا، اولا كانت في المغرب، قالت لك انا بنت ناس محرتكين ما عندهمش لا قدامهم ولا وراهم، بويا هرب خلى امي وخويا، بلاتي نقول لك شحال ديال الخوت عندها، خوها كبير ما هما شي ربعه بحال هكاك. قالت لك هرب وخلانا. ايوا قالت لك امي بدات كتفرق فينا حنا الدريات نمشيو نشقاو عند العائلة. هي كتقول لك البراكه والمشاكل والصداع والفقر وكذا، فالدراري راه بقاو ليها في الدار والدريات بدات تفرق. انا عطاتني لواحد عمتي، ايوا عمتي تخلي بناتها ناعسين وتنوضني انا نشقى. عمتي الحاجة المخيره لبناتها وانا الحاجة المكرفسه لي انا. ايوا قالت لك وليت كنقول في خاطري وبقاو عم عمي وبابا، نبقى عم عمي وخوتي، المهم مكرفسه مكرفسه. علاش نجي نتكرفس هنا؟ ملي كنقولها لامي كتقول لي حنا ما عندناش، خلي اختك راه صيفطت اختي لبلاصه اخرى والمعت خالتها ولا معت عمتها ولا، المهم قالت لك صيفطت اختها وانا قالت لك حطتني عند عمتي. الدراري بقاو لاصقين فيها الخوت جوج. ايوا قالت لك ما نكذبش عليك، انا كنقول اش هاد الام اللي لاحتني، تنقول لها راه عمتي كتخاصم عليا وعمتي كتشقيني وعمتي كتقول لي بركي الارض راه الفقر وراه ما عندناش. هي كتفكر غير ديك الكوكوط اللي كتصفر باش ياكلوها ربعه الناس، ياكلوها خمسة ولا هذيك كتاكلها غير هي وخوتي وانا مصيفطاني. المهم خايفة على ديك الضغمه هذيك الماكلة مصيفطاني عند عمتي ناكل. ايوا المهم قالت لك صبرت، تكرفست، تعايرت، تضربت، ما نعستش، ناس مكرفصه، ناس تباكيه، كنشوفهم ياكلوا الحاجة المخيره ما يذوقونيش منها، يتكساو في الاعياد وفي المناسبات وانا كي الخادمة، مع العلم راه عمتي. ايوا قالت لك حدي بلغت. ايوا هي بدات تقلب على فين تلبخني. ايوا ولات كتبيع وتشري فيا، عاد تعيط لها شي وحده وتقول لها ويلي راه الناس وكذا، نقول لها كاع ما في حالاش وما عندهم امهم ما عندهم باهم روينه وتيتي كيتي وتبغى تلصقني. عمتي من داك النوع اللي كتشد بيا الحتيت. ايه ومسكينه وجبتها انا وتهليت فيها وشريت ليها وكسيتها وكاع هادشي كامل ما كاين منه والو. ايه وابوهم لايحهم وما عقلش عليهم، امهم حالتهم وعرام ديال الدراري. تعلموا العقالات. هذيك اللي كتاخذي اللي قال شي محرتك واخا يكون عنده ما عرفتش ربي اش كاين، ما تبقاش تولدوا بزاف. ها العار ديال بني شكداه ما تولدوش بزاف. اوه يا ربي كي كلاخ 4 5 لاش. المهم قالت لك عمتي تضل شاده بيا الحتيت وتعمر بيا البرارد ديالها تاي. ايه وسترتها وكلتها وشربتها ومسكينه الجوع والقهره وتيتي وتالا. ايوا ولاو الناس اللي كيبغيو يجوجوا شي كيعاود لشي، شي وحدين اللي ما في حالهمش وعندهم شي ولد وكذا، كتقول لها ماشي مشكل انا نزوجها لا عرس لا والو ماشي مشكل، هي ما في حالاش وما عندهاش وبوها ما كاينش. ولات باغا تقلب ليا غير اللي فين تلصقني. جاو شي ناس من العروبية، قالت لك حالتهم لم جايه، قالت لك دوك النوع اللي كيكون القهره والجوع، ومني شوية كيتنفسوا، شي واحد كيعيش عندهم برا كيولي شوية يصيفط لهم فلوس وكيبغيو يبينوا على الجوع ديالهم، عرفتهم اللي كيبقى احنا ايوا ويدك هذيك راه كتبيني على الجوع والقهره. اما راه ولاد الناس وكذا، والله العظيم حتى تيبقاو ولاد الناس واخا ما يكون عندهم حتى ريال. المهم اللي مربي مزيان راه كيبقى باين عليه التربيه، واللي تصيبيها جالسين باغيين عايد منين يدوزوا العباد الله والنفخة وكذا تبدا تعواج عليك، إيه عارفين الا ماش عايشه في القاهره. انا جاي كنبدا نتعاير والله العظيم حيت كنتقص انا بحال هاد الحوايج. وكي عاودت ليا بقات فيا، ما كذبش عليكم، قالت لك انا دازت عليا عمتها كرفستها، كملت الباقي كيفاش جاو الناس. وكون شفتو معايا زوج وقتها زوجتها حتى السيدة راه باقا ما مكملاش 16 عام، باقا صغيره. ومني قلت لها لا راه ما كاينش اللي يدير، قالت لي كاع بكري كانوا راه هادشي زعما داز على واحد الوقت. قالت لي واحد الوقت كانوا كيديروا الكاغط بنات 15 16. ويلي على 15 16، انا في اوروبا يصيفطوهم جنائيه بنت 15 16، انا راه باقا صغيرة bambina ما يقربوش ليها. وحنا عندنا في المغرب كانوا بنات 16 17 كانوا جوجوهم. قالت لك انا باقا عبره هيشه. المهم العروبية مني جاو جابوا ليها السمن والعسل، ولات كتقول ليهم ديروا على الكاغط وهزوا الزبل صافي. المهم راه ملي تحسب الزبل، جابوا لي شي بيجامات ناقصات وشي حوايج، وانا باقا صغيرة وما عارفه لا منين ندخل لا منين نخرج. وعرفت حسست عمتي، حساتني بان الضغمه ديالي ولات ثقيلة في ديك الدار، وخايفة حتى هي على ولادها وخايفة باغا تدردبني، وبغات تحسب ديك القضية ديالها انا بقيت تربيتك وكبرت جلستي عندي وشوية انا زوجتك. مع العلم انا جيتها قالت لك بالغة زعما كبيره. ايوا قالت لك ما تزوجتش عندي 16 عام. ايوا مشيت للعروبيه. ايوا قالت لك بقيت غنشوفوه يا ربي، ها العدوزه مصيفطه ولدها يخدم في البني في الفلاحة في اي حاجه، المهم جيب لها غير الفلوس. انا قالت لك ايه الكلمة كلمتي والشوار شواري، ولدي راه باقي الان يتشاور معايا، غتجلسي تاكلي وتشربي وتنوضي تشقاي. هاو كاينين عقالات اللواس والدري ولدها في الطاليان يمشي خدام في الفلاحة وكذا، كلهم عند ولادها شي غادي شي جاي يمشيو للطاليان، وهي جالسة تتزيد ليهم هذا وقال بير ها البهيم زيد البقر دير كذا. تعرفوا دوك العديزات اللي ما تتسحبش واش كاين الموت. خصني نفكركم، واي هاي او هذيك هاي قرا راه كاين الموت تابعانا حق الله العظيم. نشوف البيجامه ديال الكسوة ديالي، والله حتى الموت كاينه، ها ما كاين موت موت، تبرحي وديري الخير صدقي والله غدا وبعد غدا تعقديهم او تخلي داك الشيء وراك اللي جالسة تخبي، هذا فلوس هذا ذهب هذا، او تكرفسي على عباد الله. والله حتى كاينه الموت، انا كنقول لكم. المهم رجعوني للقصه، كاينين شي قصص اللي كنتفقص ونصيبوني دخلوني عاد نمشي نسلخ العدوزه ونجيك والله. ايوا السيدة قالت لك من العمه اللي كتضل تكرفس عليا، مشيت عند العدوزه كملت لك الباقي، ما فرحت بحالي بحال البنات، ما درت حتى حاجة، ها بيجامات جداد وشي حنينه. والراجل ملي بغى يدخل عليا خفت منه، قلت لك انا باقا صغيرة خفت منه، قلت له قال لي ما نقيسكش ما نقيسكش، قال لي نبقى معاك بشوية بشوية. وبدا يوريني الجواج وخاصهم تكون المراة ناعسه مع الراجل ويديروا السباتي في العوله، وتنقول يا ربي انا كنعرف على الكوزينة والشقه. بكثر ما حرتو عليا العمه والعدوزه وليت رقم واحد في الشقه، حطيني في اي بلاصة عطيني عن الساعة ندردك لك على الظهر. اي مساكن العقالات، شحال من وحده راه كتشوف فيا دابا غنقول لها شنو درتي في الدنيا اللي صيفطك ليها سيدي ربي، راه دنيا راه ربي مصيفطنا هنا، اش درتي؟ والو. عاد تنشقى ومن شقى جوجوني، هي ولات خمسة، ودابا راه جالسة نربي في دوك الخمسة، والراجل طلعت ليه في الراس. ايوا انا جالسة دابا من الكوزينة لبيت نحس. يا خبارك هذاك هو الكفر، ربي يقول لك انا اختي ما صيفطكش على داك الاساس، خرجي شوفي دنيتي، سيري البجد سيري للشياضمه، خرجي شوفي هويلي شقاي، صدقي، شطحي، فوجي، سيري عند الناس، يجيو عندك الناس. تبقاي عا جالسة نربي في الدراري، في الاخر ولات يبدلك عا بشي ما بغيت نخسر في الهضره، يبانت لي مرا ويدير لك الرن ويقول لك امي بدلي ساعة اخرى. شحال وحده معيطه ليا قالت لك الدري تيقول لي امي ما تبقايش تبرزطيني في التليفون، مرتي ما كتبغيش المكالمه. الله يا ربي الله، خليوني في القصه، خليوني في القصة قبل ما نتعصب ونقفض، وانا مقفضه اصلا، جاية مقفضه ومبقى عليا بالمعيور والله. المهم قالت لك تجوجت وحرصت عليك العدوزه الشقا، نوضي تشقاي نوضي كذا. الراجل غير دخل عليك مشى لطاليان، يو بقيت انا في الدار. العيالات اللواس القدامات خاصهم يدركوا على الجدادات. قالت لك الراب شي داخل شي خارج البز. قالت لك وليت كنقول يا ربي انا فين جيت. قالت لك هما يا نفس القميله، نفس البطاطا، نفس الكوكوط، نفس النقير، نفس الشقا، ما بدلت والو، بدلت على الحيوطه والكمامر، ما الشقا راه هو هو. كنوض نطيب الشقا يعطي عيالات اللواس كون يصيبوا منين يدوزوا لبعض كاعتهم. قالت لك وانا حاضره الراس، شي وقيته تيقطعوا الغاية او يتجمعوا في شي قنت ويبقاو عليا كي كي كيضحكوا عليا ونبدا نبكي انا. تا وليت قالت لك ندير لهم الخاطر، غير اللي تقول لي شقاي في نوبتي نقول لها ايه، تقول لي نوضي تخبزي، كيكون وحده شي تخبز شي تصبن شي، تقول لك سيري حتى النور خبزي ديك 20 ولا ديك 14 خبزه. قالت لك العجينة اللي كتعجن في الصباح، طيب ملي قالتها لك بقيت نستغرب. قالت لك العجينة اللي كتعجن الصباح عجن كتقسم نصها شكار، نصها ملوي، ونصها خبز الدار. خاص اللي شدت العجينة تبقى النهار كامل وكاع تخبز، هذا شكار هذا مسمن هذا، وهذا تدير. علاش؟ كيجي عندهم الغاشي والبشر بزاف، وشي داخل وشي خارج وشي. وقالت لك نسالي شقايه ونبدا نشقى الشقايه ديال العيالات اللواس. نوضي ديري. الراجل مرة مني كيجي، مرة كان كيجي كيقول لي كاع كي دايرة لاباس فرحانه، وتنقول ليه يجيب لي شي كسيوات شي باندو شي قهوه. تقول لي قال عدوزه ما عندناش حدا السوارت في الدار، بيتك ديال النعاس وماريوك ما تدوريش ليه الساروت، اي حاجة جاتك تحطيها، عجبتني نهزها انا اللي والده. خوتي ها خوتي تبقى الدريات الله يا ربي الله. قالت لك انا ما كنتش كنسد، ما نسد على كراسني، ما نسد على حوايجي، ما نسد على داكشي اللي يجيب ليا، كلشي اللي جا يقول لها شامبان، راه كاين شامبان، طلعوا لعندها راه يكون عندها في الماريكو. قالت لك كلشي يدرم، يهزوا الباندوش والشامبوان الصابون، يهزوا الحوايج يهزوا، وانا ساكته من قد نهضر. ايوا شوية جا الراجل شي 3 المرات ولا 4، قلت ليه كون هديتيني نبقى عام ونساك تمايا وكذا. قال لي قالت لا بغات امي انا ما نقدش انا. ايوا بقيت نعواج عليه ونطلب العدوزه ندير لها في خاطرها تعايرني تدفل عليك تخبط عليك الماعن على اللي دارت. انا ساكته كنقول بعدا مني نقول بغيت نمشي تقول خليها تمشي مع راجلها. ايوا كنسمع على الصبر، كيقول لك صبري، اللي تهضري معاه في العيالات الكبار كيبداو يعلموا الصغارات، يا تي صبري يا بكري راك كناكل العصا، انا بكري كنت كلشي كيبقاو يعاودوا العيالات الكبار. ماشي تتقول لك لا خاص المراة تعيش بكرامتها، ها ويلي عليه يقلل منك ومالك يتسقى مالو قاعد رجلين وانت ما عندكش بحالك بحالو، ما يقلل منك خلي ليه الخيمة وزيدي. لا صبري كولي العصا وصبري وضربك العدوزه صبري. باقا نسمع شي وحده تقول فيها لو كان شي وحده نقجه من هنا، ويلي على العقال مالكم نتوما اللي كطيحوا ببعضياتكم وطيحوا بناتكم وطيحوا بخواتاتكم. علاش اختي تزوجي باش ملزوم عليه هو يضربك وانتي تصبري؟ علاش؟ ما فهمتهاش انا هادي. اش من طبيب اللي خرجها لكم؟ شكون اللي كاتبها لكم؟ شكون اللي كتب لك بان راه الزواج تابعوه قفة ديال الصبر؟ عقدي هنا ودخلي صبري لمو صبري لختو صبري ليه هو صبري. لاش اويلي كتجيبوا الامراض الخايبة لريوسكم، كتولي فيك السكر ويولي فيك الاعصاب ويولي فيك ال cancer ويولي فيك هذا قوة الصبر، تضغطي على راسك. وربي راه ما اختي قال لنا هكذايا ملي كتوصلي تحاسبي سيدي ربي تيقول لك انا اش من ايه هادي لقيتي فيها انا انت سبتي اختي كافره، انت كافره، انت ما دايرة حتى شي حاجة هنا، راه خليها على الله. ربي اختي اللي كيرزق وربي اللي غادي، الا ما كانش الراجل داير نقول ليه سير الله يعاونك، ربي اللي رازقني ما كنت اللي رازقني. مصطيات. المهم السيدة قالت لك صبرت العدوزه، كتقول لها علا وعسى الراجل ملي بغى يديني لطاليا العدوزه ما تعكسش، اما لا شديت معاها الزكار تولي قالت لك اصلا انا ما عندي كلمة. انا تزوجت انا عندي 16 عام، باقا عابرة هشام، ما نعرف حتى شي حاجة. حاجة وحده اللي قالت لك ما عندي ما غادي ندير بالولاد، حتى تمشي معاه وديري الولاد. قلت صافي، المهم ضمون اللي راه غادي نمشي. وما كاينين العيالات الواس وكلشي والدات، وشي اللي كتمشي مع راجلها، وكاينه اللي ماشية مع راجلها، وكاينه حتى اللي كتسنى غيديها. قالت لك كل خيش بيش عندهم بزاف. المهم وليت جفاف ليهم كاملين، ما كاينش اللي كنخليها تخسر ليها خاطرها غير باش يديوني. الراجل ملي كيجي ما عنده كلمه. قالت لك عمري، والله الا ملي قالتها لي بقيت كنشوف، قالت لي كاع عمري ما شفت سقيطه راجلي وما عمر راجلي شاف سقيطتي. قالت لي حتى السفاتي في العلا كنديروها ظلمه، هو حشمان مني وانا حشمانه منه. كيجي يضرب ديك السويمينه ولا داك الشهر، اغلبية الاوقات مع عمو. الا حصلنا بالليل طافيين الضو ساقلين يا عباتي، واو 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 على الجويجه، يا المدلولات، يا الخانزات، يا المرمدات، اللي مجوجه شي تجويجه بحال هك يا ويلي. شنو واش ما عندك ما تاكلي؟ نتوما مالكم كتكفروا؟ كتقولوا راه حنا مسلمين ومآمنين وربي اللي كيرزق، وشوية كدوري بحال هكا وتقولي راجلي اللي كيرزق، راجلي الا خطاني ما ناكلش، راجلي الا خطاني ما نديرش. وراه ربي اللي رازقك ماشي راجلك. يا ربي الله. المهم السيدة قالت لك صبرت الراجل بحال انا ماشي ما كاينش حبي حناني، كاين هذيك قضية ديال راه مجوجين وصافي، مجوجين ليه باش نشقى ليه وانا جالسه. وانا قالت لك مع ستهم كلشي تيقولوا برا برا برا، الطاليان ما الطاليان. وشت لي كاينين عيالات الواس اللي مشاو، قالت لك جايين نقيات، لابسات مزيان، دايرين ذهيبات. كنقول حتى انا نمشي نتعزل انا وياه، نطيب ليه، نشقى ليه، المهم انا واحد ماشي بحال انا طاشمه ديال عباد الله. ايوا بقيت حتى لواحد العام، كتقول لي كاع زيدي قدامي ندير لك le passeport، غيبغي يديك هو. قلت لها هنا، زيدتني قدامه ومشيت ودرت انا وياها ال passeport وقادينا الوراق. امي اللي لاحتني لعمتك، ملي قلت لها راه بغيت نمشي وخدينا من عندها شي وراق، قالت لي كاك ملي تمشي ما خدمي من نهارك، والرجال صيفطيه لينا ونقدينا نقدينا المسخوطه نقدينا. قالت لك امي عاد تقعدت لي امي وتقعدت لي عمتي. توليت نقول لها عتقيني من امي، انا راه بغيت نمشي، انا غنمشي غنطيب ونشقى على راجلي. المهم قادينا دوك الوريقات، ال passeport، ايوا بقينا نتسناو. جا الراجل، تهضربت معاهم مع 3 سنين ولا 4 سنين، جا الراجل وتا السفاتي في العلا باش ندير. قالت لك انا ما درت لا كينه لا والو، واخا قالت لي عدوزه ديري الكينه، انا ما دايرة لا كينه لا حتى حاجه، ما خرجتش نولد. حتى اش من سفاتي، واش من عقله، واش من دار، واش من زواج، واش من كلشي مداخل فك، وشي داخل وشي خارج وشي. المهم العام اللي قالوا صافي غيديوني، قالت لك فرحت، قلت الله غنمشي مع راجلي، غنمشي مع زماني. كلشي البنات اللي كيتخيلوا تيمشيو لبرا وما عمرهم شايفين طالقان، وجا عندها شي عروبي وقال لها راه غادي نديك، ويك ويك من العروبي قال العروبي قال غتحلي الباب غتلقاي البهايم، يجيبك لهنا تحلي الباب تلقاي البهايم. راه قليل اللي كيسكن مرتو ويتهلا فيها ويوكلها ويشربها. كاع اللي كيكون في العروبية كتلقاه مزاحم مع باش يجمع الفلوس باش يدير الدار يديرها في المغرب والكراجات. المهم جيت، قالت لك قادوا لك الوراق، جيت. فين جيت؟ ما جيتش الدار ديال بيني وبين راجلي، دار ديال لوسي معاه مرتو، ولوسي خور يلا غيجيب مرتو، والعدوزه قادوا ليها الوراق. علاش صوبوا لي انا؟ حيت العدوزه راه جاية. ايوا المهم قالت لك انا جلست مع عيالات اللواس شويه، جات العدوزه ما بدل والو، ها بدلنا بان راه حنا كنا في دار في المغرب، تهزت في العروبية تحطينا في دار في الطاليان في العروبية مع العدوزه وعيالات اللواس، نفس الحريره، غير تما كانوا الواس بزاف، هنا قالت لك جوج. ايوا المهم قالت لك شوية جات العدوزه وتتقول لك شوفي غتنوضي طيبي وتقادي وداكشي، ما تبقاوش تضيعوا، ديروا خليهم باش يديروا علاش يراجعوا، ماشي هما خدامين وانتم تكرفسوا. قالت لك العدوزه تتنوض لينا تنقدوا لينا وحنا باقيين ناعسين، ها نوضوا، ها خبزي، ها اقتصدي، الزيت مالكم كثرتوه، الملحة مالكم درتو ليها. قلت لها ويلي تا في الطاليان؟ قالت لي تا في الطاليان. ايوا المهم انا باقا برهوشه وما عارفاش، يعني يلا نكون كدا وعشرين، بنادم ماشي كنتزوجت عندها 16. قالت لك عا شوية خرجت نولد، ايوا انا حامله. العدوزه كتقول لك هاي. رانا ولدت وقلت، قالت لك في الجنان الناس قالت لهم يجني وكادو، وانا قلت عاولتو بلاصتو ركبتو ونطي خوتي على العروبيات. ناري خويتي، ما تتخافوش من سيدي ربي، تضلوا تعداو على العيالات. المهم زعما كتبين ليا ما تبقايش تبخلني علينا لا في الوحم ولا في الولاده. تتحلف يا الدريات وتعطي القلبه وعلى تقليدي. لا، هي اللي حلفت، قالت لي الغدا غادا نمشي نولد. هذيك الليلة عجنت 20 خبزه، خبزت 20 خبزه. والله ما نكذب عليكم الا قالتها لك هي، وهي متابعه ديالي وهي كتسمع. قالت لي كاع 20 خبزه، قالت لي ندير في المسمن، هادشي راه في طاليانه. قالت لك نوض وتقول لي، قالت لك والليلة الغد مشات ولدات. قالت لك ولدت الولد الاول، العدوزه كتقول لي كاع نوضوا تجريو على ريوسكم، راه الدري ربي قلبت لينا، علمتنا اللغة وقلبت لينا كل وحده فين تمشي تخدم عند الشارفات. ومنين نبغي نبدا نخدم، قالت لك انا اللغة مفاقمه فيها، العدوزه براسها ومفاقمه في اللغه. تقول لي المهم الدراع شاده لك الولد وكتقول لك ضربي سويعات نخرجوا نقفقفوا هنا. قالت لك ما جيت نكمل مع 24 ولا 26 تصبت راسي مع شحال من خدمة خدمت، الفلوس والو، داكشي نيشان البنكه تاع الراجل. منين نقولوا ليها راه بغيتو كذا، تقول لي قالت بغيك الموت، حنا الدري حنا مربينو ياكل ويشرب والراجل معاوناه، ايوا اختو كاع بغا يدير المستقبل وانتي وياه وتيتي وتالا. ايوا وليت منين هبط للمغرب عند مالين الدار، العدوزه تشري لقى واحد الصويك وفيه القهوة وباندوش وكذا، ويلي وانا خدامه كنخدم عند الشارفات. قالت لك نضرب الجفاف وتقول لي راه مرت لوسك شافت لك سويعات هنا، نوضي. نوض نخدم مع مرت لوسي هنا، مرت لوسي الاخرى تعيط لها تقول لها راه كاينين سويعات، نوضي سيري خدمي هنا. قالت لك نضل نقفقف وكل فلوس ما عارفاش حتى حاجة ما فاهماها، وليدي شاداه هي تربي. ايوا شوية قالت لك وليت نتلاقى مع الدريات كيقولوا لي ردي بالك، ويلي على بنت المساطيه، راه كتخلصي بزاف هنا ديال الفلوس، علاش كتخلي العدوزتك وراجلك ياخذوا لك فلوسك؟ قالت لك وليت انا عند بالي 20 ولا 40 الف، ما عارفاش. بزاف ديال العيالات لحد الساعة دابا انا كنهضر معاكم، وتعرفت على وحده مؤخرا وعاودت لي نفس القصة قريبه ليها، وحتى هي راجلها كيمشي معاها الخدمة ملي كتلقى وكيديروا ال contrat وكيحط لهم ال IBAN ديالو، يعني الورق ال compte ديالو ديال البنك تيحطها ديالو هوايا، وكتخدم هي والفلوس كيمشيو للراجل لحد الساعه. ماشي هادشي زعما مازال هاد القصة اللي كنعاود لكم راه شوية قديمه، اما الناس دابا كيتفتخوا. المهم السيدة قالت لك ملي بديت كنفيق وكنعيق اكثر كاع ملي كيقولوا لي العيالات نوضي نوضي سيري جمعي راسك وديري compte راسك وديري فلوس لراسك، وملي تبغي تمشي تقداي داكشي اللي بغيتي تقداي وديري علاش تراجعي، هو اللي علاش حرت عليك. ايوا كتقول لها العدوز انا شاده لك الولد، والولد راه شاداه هي جداه وراه كيمشي l'asile، ومني يجي سميتو تسالي انت خدمتك شدي ولدك. قالت لك الولد شاداه هكايا ما مخلياش تيقول لي كلمة ماما، ها هو كلشي مع جداه. ايوا قالت لك انا كنقول ماشي مشكل، مرت لوسي الاولى خادمه دايرة طوموبيل ومشات دار دار ديالها راسها وتمشي وتجي عندنا دارت بلاصتها. الثانية راه باقا بحالي بحالها وانا، ولكن هذيك تا هي خدامه ناضيه قارية وواعيه وراجلها في صفها. انا الراجل طالقني العدوزه هي اللي تدير فيا ما بغات. ايوا المهم خرجت ثاني نولد الولد الثاني. قالت لك بين ولدي الاول والثاني حاليا دابا ولدها راه عنده الكبير راه عنده كدا 20 ولا 16، يعني بيناتهم نقول شي 4 سنين 5 سنين بحال هكاك. ايوا ديك الساعة ملي كانوا صغار قالت لك تزاد عندي الولد الثاني، انا بركت وكتقول لي غنفاس شوية تلقاي لي الدري ونوضي تخدمي على راسك، هنا راه بلاصة الخدمه، هنا ما بلاصة واحد يتبخنن على واحد ولا واحد يتكى على واحد. النفاس ما خلاتنيش ننفس بحالي بحال عباد الله، حتى من داك الخلاص اللي كتعطيه الدولة للدراري كتمشي معايا جنبي وجنبها، يلاه نقادو الامور وتهز تحط في ال compte والو، انا لا ريال لا جوج. نهار تبغي دير معايا شي حاجة زينة تقول لك زيدي قدامي وتديني البلاصة ديال الشينوا، او تقول لك خذي ديك جوج بيجامات، خذي ديك الكرايسنات، خذي، تخسري عليا 50 اورو من فلوسي. ايوا تقول لك هاتشي زيدي، والوليدات هي اللي تكسي، هي اللي تصبط، هي اللي كلشي، وانا تاع ولادي ما مداخلاش فيهم. ها التماره، الله يا ربي على بنات العروبية الخامجات اللي مطيحين بالدولة قدا قداش. ويلي راه ما جات لا بقرايه لا بوالو، الراجل تتبقى بلاصتو راه راجل. خرجتي ضربي تماره ديريها في البنكه ديالك يا بنت الهبيله، راه هوك وكيتقلب عليك. امك وتقلب وجهها معاك، ما بالك على ولد الناس. غير تتزوجي بيه تولي تقولي لا راه هو الزمان. تاش من زمان؟ تاش من راه يقدر يتقلب عليك في دقيقه، انتي وولادك وكل شيء لك يدردبك، وتبقى فيك الشمته ويجيك المرض ال cancer بقوة الفقايس والغدايد تتردي لخاطرك. مالي اختي ما نخدم عقلي انا في الاول، تا راجلي حبك تا هو الكاشوش عندك، تا هو زماني تا، ولكن في الخدمة خويا خلي لقى فلوسي، حطي فلوسك في البنكه، غدا وبعد غدا كاين شي مشكل كتلقاي في جيبك، تمارتك اللي ضربتيها تلقايها في جيبك، ماشي تخليها للراجل والعدوزه يخوروا فيك كيما بغاو. الله يا ربي الله، مدلولات خامزات مرمدات كاع اللي كتخزرف على الراجل، وكاع اللي دايرة compte واحد هكا والراجل ايه خانزه مرمده. غدا وبعد غدا تبداي تبكي، انا شي وحده تعيط لك وتقول لي ال compte وتعطيت الفلوس وتندير لك تو عليك. علاش ما عندكش طانطو؟ ما عندكش العقل اختي؟ عندك العقل خدميه. المهم السيدة قالت لك انا هادي راه مازال العقل الصغر، هادي راه جابوها عندها 16 عام، يعني باقا ما كانتش عارفه، ولدت الولد الاول وولد الثاني وجايبينها من العروبيه، جايبينها العروبية ديال الطاليان وجالسين خدامين عليها. المهم قالت لك فات عليا النفاس في الولد الثاني، ارتاحيت شويه، قالت لي نوضي تقعدي. نضت بديت تاني العيلة الواس اللي كاين عندها ولات تعرف العدوزه الشاده والفاده، ولات تعرف لك الطاليانيات وشكون اللي باغي الخدمة وشكون اللي ما باغيش الخدمة وشكون اللي. قالت لي خرجي تخدمي. خرجت نخدم تاني، انا كنخدم تعرفت على واحد خيتي، قالت لي البلاصة اللي غتمشي تخدمي فيها وبديتي اللي دايرين معاك ال contrat غتمشي عندهم تقول لهم راه بدلت ال compte ديال البنك ديالي ولا طاحت ليا la carte ولا كذا، عاودي جدي وعطيهم ديري البنكه. قالت لك مشيت للبوسطه درت البنكه ديال البوسطه، قاديت درت الكارطه، مشات معايا البنت هضرت معاهم بدلت باش يجوني فلوسي عندي. ايوا قالت لك الشهر الاول تا واحد ما دوا معايا، غير 12 الشهر الثاني العدوزه والراجل وكلشي قالوا لي فين الفلوس. راجلي حنا ساكنين في هذه المدينه، هو خدام بعيد علينا بشي 150 كيلومتر، ها نهار يجي مرة ما يجيش. في ديك البلاصة ديال الفلاحة فين كيخدم، كاين بعض الخطرات كل يومين 3 ايام يجي، كاين مرة في السيمانه، كاين بعض الخطرات كل نهار كل نهار. وكانتو مني عاقوا بيا قالوا لي كتخدمي والخلاص وكذا، وانا نقول للعدوزه قلت لها لا راه مشيت لعندهم وبدلت ودرت الكارت. ها ويلي كيفاش درتي البنك؟ قلت لها ومالها، راه انا اللي خدامه وبغيت نزيد السوايع وكذا وبغيت ندير علاش نرجع. ودارت ليا وجهي في قفايه ودارت عليا اجتماع، جابت لي عيالات اللواس كلهم اللي بعادين واللي قرابين، ودارت عليا قصعات الكسكسو شاده فيا الحتيت. غداره تعلمت اللغة مشات قادت البنكه راسها، وانا اللي نربي في الولاد والراجل المسكين يضرب في تماره، وهي دارت فلوسها وحدها. الفاعلة خلاتهم كلهم دايرين عليا هكا، اللي نجي نقول لها صباح الخير دير الكتفو، حتى وحده ما بقات تهضر معايا عيالات اللواس. ايوا قالت لك واحد النهار ما خداماش ونايضه نرورك على الدار ونصبن في الحوايج، ايوا شدتني مرت لوسي كانت ناقرو على شي حاجة اللي بسيطه، اكلي ماك اكلي ما، وهي تشد لي من شعري. ايوا قالت لك شديت، هي قالت لك دفعت لي، انا باقا نتفكر دفعت لي الكروسه ديال ولدي، قلت ليها الكروسه ديال الدري راه دفعتي هذيك الدفعة راه زعما الولد كاين كذا، هي تقول لي اسيري العروبية الفاعله. انا رديت عليها قالت لك كنت شادينا من الشعر على شي حاجة اللي تافهة. با تربح قالت لك تكمش فيا وانا نكمش، والاخرين داروا لي كاع حد زوردزه. عرفتي شنو كاع حد زوردزه؟ هي جاي شي وحده كتقول لها وانا علو الشيطان وو هانتوما حشومه هو. قالت لك نعرف الدقة منين كتجيني، انا الاخرى شاده لك في الراس وشي حدين اخرين جالسين يشتفوا فيهم العدوزه وفيهم عيالات الواس ودايرين لي كاع حد زوردزه. ايوا قالت لك اللي تجالسه تنقول ويلي هادو كاع مدوريني. تفاكينا العدوزه قالت لك دخلي لبيتك غدا، قالت لك سيري لخدمتك. ايوا صافي قالت لي شوفي كي ديري قولي لهم راه ما باقاش بنخدم وسيري هبطي للمغرب بما تبرد القضية، راه غيوليو داخلين فينا البوليس وهاديك. قلت لها ما نمشيش للمغرب انا باغا نخدم. ايوا خدت السيمانة الاولى الثانية انا خدامه كلشي قاطع الغاية، نجي باغي عاملين يدوزو ليا. الراجل جا وانا نقولها له جا تا هو خاصم عليا وكذا، قالت لك وانا نقول له، قلت له انا كتقول لي سيري المغرب، قال لي قلت لك سيري بدلي ساعة باخرى غير بما يتكالم الدنيا، شو دابا شي شاد في شي كيغوت عليها شي. المهم قلت غنمشي نضربو واحد السويمينه. قلت لها ندي ولادي، قالت لي، قال لها الدري الكبير تيقرا، الزعه الصغير ديه. انا قلت للراجل يلا مشينا ويا، قال لي سيري غادي نلحق عليك. يومين وانا لاحق عليك. قطعوا لي في الكار دوك الكار، ناري ناري، الراجل اللي كيقطع المرتو في الكار عارفين راه كارهها، راه ولا كي الطيارة كي الكار كيخدم مكرفصه، دقر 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 دق، بحال قلصي في الطياره. ايوا قالت لك فصلت المغرب، ايوا الموالين الدار، مشيت لعند الوالده. الوالدة ما نكذبش عليكم، دوك البرارك عطاهم واحد الديور حالتهم. كنمشي لعندها حتى هي غتنقر، خدمتي وما عطيتيش ومشيتي للطاليان وما عاونتيش بوي راه كون شفتي طلطولي الهي، راه انا حالتي، راه عمتي صيفطتني لواحد القوم، قالت ليها راه كيضلوا يتكرفسوا عليا، وانا كنهضر لك على الغربه، ملي خدمتي ودرتي الفلوس ودرتي. ايوا قالت لك دورت معاها بداكشي اللي قسم الله. انا قالت لك مع شي 3 شهور ولا 4 شهور فاش ولاو كيجوني الفلوس، ما كاينش، يعني كاع السنوات اللي كنت نخدم كانت تاخذهم العدوزه والراجل. ايوا المهم قالت لك حضرت للراس يومين الاولى 3 ايام، كنصوني الراجل بلوكاني. كنقول ويلي، الراجل كان معايا بخير وقال لي راه غادي نلحق عليك، كيفاش بلوكاني؟ يا وبديت كنهضر مع مالين الدار، كاين عندي خويا الكبير، خويا واحد ما كاينش عايش مع امي، خويا واحد. يا وديت كنقول لهم السيد راه قال لك سير دابا الحق، وهادي قالوا لي قال لا شي حاجة كاينه. قلت لهم والو، تخاصمت مع مرت لوسين وقلناها بو تربحوا. ايوا قالت لي يا امي هزي قلوعك وسيري رجعي. قلت لها فين غنرجع وانا باقي تنتسنى في الراجل غادي يجي؟ لا سيري في حالك. هزيت تاني ركبت ولدي وهازه الصاك وتاني مشيت في الكار. جاب الله معرفة بالعيالات اللي ضلوا يخدموا معايا ومعيط عليهم في التليفون. وقلت لهم ويلي الراجل وكذا، قالوا لي هاد القصص كنسمعوهم بزاف، الراجل تيصيفط المراة وكيطلقها. اي ويلي، قلت لهم ويلي الراجل ما درت ليه والو، انا مخاصمة مع مرت لوسي. علاش هما بغاو يطلقوني وعلاش طلقوني؟ حيت الماندا ما بقاش كيشدوها هما، صافي وليت خدامه نضرب فلوس لجيبي. المهم وما داروا لي سبه ديال المضاربة، ما صافي جيت. قالت لك السيدة قالت لي سيري درمي عندهم ولا ما دخلوكش عيطي للبوليس، راه كاين ولدك تم. ايوا مشيت جاية كاين مسيطيه طالبه واحد السيد لقيتو، والسيد اللي طلع ويهبط معايا. ومن وصل ولاو قالوا لي وليتي تجيبي لينا الرجال تا للدار. انا راه طلبته مغربي لقيتو ولد البلاد، ما عارفه لا منين ندخل لا منين نخرج. لا داروا لي السبه، قالت لي غتخرجي، قلت لها ما عندي فين نخرج، راه لقى ولدي. جاو l'assistance وجاو الجدارمي روينه، صدقوا هزوني انا وولدي الصغير. ولدي الكبير ما بغاش، بقى عند جداه. وداوني للخيريه ديال l'assistance، قالوا لي بقاي هنايا تي والدري. ولقاو الراجل طلقني، طالع وهابط في المحاكم، راه جالس كيطلق فيا وما بغانيش نرجع للدار. والعدوزه قال عالقة الدري، قالت لهم ولدها انا مربياه، بغاتو هاكو هو الدري. كيسولوه تيقول لهم بغيت جده. جلس في الدار الدري الكبير. ايوا قالت لك نط انا نجري ونجارك، l'assistance معايا، وهبطوها المحكمه، طلع من هنا هبط من هنا، موكليني مشربيني. كاينه واحد الدار ديال الخيرية خاصة بالدراري الصغار، وانا جالسة نقفقف دوك السويعات، نخدم هنا ونخدم هنا. قالت لك جلست عندهم اكثر من 4 سنين وهي عند l'assistance كتوقع ناري. قالت لك الراجل هو طلقني وبقيت على قبل داك الوليد، هما تيشدوه ليا انا نمشي نخدم. ايوا قلت بغيت نخرج من عندهم تا انا نقلب على دويره نشوف، ما لقيتش لي وقف معايا، والكرا صعيب وبنادم بوحدو. قالوا لي قالت الدري تعرفي على شي واحد، جابت لي واحد البنت واحد خاينه، قالت لك هاد السيد تعرفي عليه وقف معاك وقولي ليه كري لي وكذا. ايوا السيد كيضرب بيا عواته وكاع بويرات ويدير معايا السفاتي في العوله. انا l'assistance نقول لهم انا خارجه ونجر ولدي بالكراريسه ولا مدا خارجه مع الولد ولا كذا. قالت لك عطي عقوا بيا l'assistance وعاقوا بيا البنات بان كنمشي نفسد مع الراجل. ايوا خلاص كون عا كان على الفساد حتى هو كمل وجملها، ولا يقول قال ما جيتيش عندي نضربك، هذا راه الصاحب. ايوا قالت لك واحد النهار وقفوا على l'assistance وما يقولوا لي كاع الولد غنقلعوا لك. قلت لهم لا، وبقيت نغوت الغد من المدرسة ما جاوش، صافي داو لي الولد، جراو عليا الولد، هزوه من تما داوه لباه لعند جده. ايوا نسقوا ولادي بجوج لعند جده، وانا بقيت نتلاوط من عند البنات، من عند هادي لعند هادي، وحده تقول لك خلصي لي الغاز، وحده تقول لك ضيعتي لي الضو، كاينين هاد الكنس المجوع فات. وحده تقول لك انا نضرب تماره وكذا ونجي انا ونجي تلقايا تي مقاده مصوبه ونخلص معاهم. قالت لك وناضوا داروا لي حاله، نخشي راسي هنا ونخشي باغا نخدم وتنقول ندير الدار ونجيب ولادي، ندير الدار ونجيب ولادي. قالت لك الصاحب تا هو ولا مكرفس عليا، تا هو اكثر وجدر داك اللي قلت لك زعما يدير لي الدار ولا يدير لي ديما كاين والو. ايوا قالت لك بقيت على التماره وخاشيه الرياس. قالت لك وليت نخدم بطانتي، نخدمها ليل ونهار غير باش ندير الفلوس. ايوا درت واحد البركة شي كدا و20 مليون. ايوا قلت غنزل المغرب، نزل المغرب ندير دويره. انا في الطاليان ما غاديش ندير، انا خاشيه راسي هنا عند الشيبانيه هنا مع البنات هنا كذا، وتندير تنقول بعدا ندير باش نرجع وليداتي. قلت في المغرب نكري الدار وهادي وندي وليداتي. قالت لك انا ما باقا باغا والو من الدنيا. ايوا الطاليان ما كاينش اللي قالت لك اللي غادي يساعدها. مشيت قالت لك كنعاود فيها لامي ونعاود وقلت لها هادشي. قالت لك ما كاين محل زعما من امك وخوتك. قالت لي ويلي علاش تشري الدار، فلوس تزقيهم في حيوطاتي، كتجي عندي مرة في شحال، سيري تخدمي وديري، علاش ترجعي في صغرك، وفلوس هذوك عطيهم لخوك غادي يفتح بهم عنده مخبازه. ايوا يخدم في مخبازه، يفتح مخبازه ديالو هو بوحدو ويدير الخبز ويدير كذا، دوري العام ولا عامين ويرجع لك فلوسك وخذي ديك الساعة l'appartement. خوك هو مسكين، شوفي حالته شوفي. ايوا قالت لك قنعتني، قلت واخا، اللهم القاعدة هنا من نحط الراس. العيالات مساكن الجالقه ملي كتمشي للمغرب كتسنى غير اللي يطبطب عليها واللي يقول لها توحشناك، ولا هما راه كيشوفوا لك فلوسك. ايوا قالت لك عطيت 30، جا قال 30 مليون، ورجعت تاني كنخدم الوليدات كنشوفهم مرة في شحال. ايوا صافي قالت لك قلت صافي دير بعدا علاش رجعت، الدراري ملي غيتشنقوا يجيو عند امهم يلقاو بعدا سكنه ويلقاو. ايوا خدامه ليل ونهار ونخشي راسك، مرة عند الزلاله مرة عند البنات. لحد الساعة كنهضر معكم راه جالسة مع واحد خينا من شيشيليا، هي قالت لي غير عاودي القصه، هي قالتها لي والله شيباني. قالت لك والله العظيم الدريه قالت لي زوينه، شفت ال profil ديال الواتساب والله حتى هو كدير. قلت لها اختي المهم هي قلت لك البارح، هي قلت لك اختي عاوتاني ملي هضرت معايا قلت لها هاي متابعه ديالي، قلت لها لا فين ما حطيتي راسك تلقاي، تي زوينه، قلبي على الزين، ماشي تبقاو ديما ديك الطاقة ديال انا ما عنديش وانا لا. المهم قالت لك السقد الراجل دا ليها الدراري، الولاد كتشوفوا مرة في شحال، خوها دا ليها جا قال 30 مليون. رجعت لعندهم هادي ما عامين ولا 3 سنين عاها مؤخرا، قالت لخوها راني كاين فلوس. قال لها قالت لك خويا من دوك اللي كيلبسوا الفاقي مقزبين وباللحيه. قال لها من بعد قالت لك قلت لي قلت لي غير عام ولا عامين عادتي ما كي مصدعانه. قالت لك بدا يعاير فيا وانا نقول لي اللباس ديال المسلمين وخدمه اليهود. قالت لك وناض عطاني واحد القتلة دقدقني دقدقني دقدقني. امي قلت لها بغا نمشي نديكلاري ونغوت ويك ويك عباد الله. قالت لك كتمشي ديكلاري عمرك ما تدخلي عندي وانتي مسخوطه ونشهد فيك ما سلفك ما سلفتي ما بينك وبينه والو، عادتي كاع مسخوطه. ايوا قالت لك صافي شتاعيت صدقت جاية بصلخه، فليساتي اللي جمعتهم شحال وانا نضل نخدم، قالت لك عداوهم ليا الوليدات مرة في شحال اللي كنشوفهم وانا مطلقه. الصاحب اللي قلت غنتكا عليه غيكري لي كاع ورجع معايا الدراري ولا يجيبني يقول لك بزز، وليت ندعي انا وكاع كل مرة نمشي نديكلاري بيه. انا قالت لك وليت مخشي كاع عند البنات السامات، قالت لك والو ما لقيتش فيهم الخير. مؤخرا دابا اللي كنهضر معاكم لقات واحد الشويبيني خدامه هي وياه، هو من شيشيليا من الجنوب ديال ايطاليا. ايوا قالت ليه نسكن معاك، قال لها واخا. قالت لك السفاتي في العلا فابور والشقا فابور والطياب فابور، حيت انا ناعسه عندو واكله شاربه وكنقول باش ما نخلصش الكرا. ودابا حاليا يلاه كتجمع تاني، قالت لك باش ندير واحد 20 مليون باش نمشي نهبط للمغرب ونشري سكنه. فين غنتلا انا والدراري ملي غيكبروا؟ الدراري راهو كبروا. قالت لك الوليدات ملي كنشوفهم تيقولوا لك امي زعما كتخدمي وكذا وهادي بلا ما تعولي، زعما راه صافي الدراري كبروا في الطاليان وزايدين في الطاليان، اش باغا تاخدي منهم ولا. ومن هذا المنبر اختي كما قلت لك هاد السويمينه غنقولها لك دابا، اهتمي براسك، راسك هو قال الدراري او طلقت فيهم الجدة السم، ما بقاوش ولادك، ياك هما ولادك ولاد كرشك، ما بقاوش ولادك، هما على حسب فين ترباو. جداهم دقات ليهم السرنقه ديال السم ديالها والحسد. الدراري واخا يجيو عندك ما غينفعوك بالتوزع، غادي غيجيبوا لك عمرض اخر. قلت لها سيري اعتني براسك وديري سكنه لراسك، والخو اللي دالك الفلوس لقيتي ما ديكلاري ديكلاري. قالت لك ما عندي حتى اثبات، انا درت ما عطيتهم لامي وخويا صافي ما عندي زعما شي حاجة. لم كتقول لك خوك وقف معايا وخوك وكذا، حتى هي ما مسوقاش لي، حتى هي ما كبراتهاش، مكبرها العمه. ايوا قالت لك راه انا باقا الان كنطلاوط وجالسه عند واحد الشويبيني حالته. ايوا قالت لك نضل نخدم نطلاوط من هنا، والله العظيم الا دوات معايا ثاني غير البارح، لا خدامه جوج خدمات بنهار وفي العشيه. ايوا قالت لك فواحد العشية كتمشي عند شي شيبانيه تتصاوب ليها العشاء وتقاد ليها وكذا وتعشيها وتلبسها وهادي وتتمشي. باز يا اختي، والله اختي تباز لكم، عندكم الصبر ديال ما عرفت شنو. والله بحال هاد الحوايج، هاد القصص، الا تحطيت راسي انا تيضرني راسي. او هادشي كيفاش بنادم كيستحمل هادشي كامل، وفي الاخر ملي كيلحقوا 40 50 كيجيهم داك المرض الخايب وتيبقاو يقولوا يا اختي وانا ما عرفت مالي جاني ال cancer. واختي على داك الصبر اللي صبرتي في العشرينات وفي الثلاثينات وفي كتبقاو تشحنوا تتوليو خارج لكم الامراض من الجناب. مالا اختي لا يزقرا على شي مسلم. انا اختي تنتبع المنطق وكنتبع اش كيقول لينا سيدي ربي. سيدي ربي ما قالش لي اختي سيري صبرين على وحده اخرى كتبعار بحالي بحالها ونصبر ليها تبقى تمرض فيا، ما نصبر ليها ما تصبر ليا، ولا واحد يبقى يستغلني ويمرض فيا حكا ساترني. علاش اختي؟ ربي اللي ساترني وربي اللي رازقني، علاش نتكى على خراي بحالي بحالو نبقى تا هو مريقه عليه ولا راجل؟ ويلي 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 الدركات. والله ثم والله بقى الان ما عاودت لكمش قصة راجلي، لا الاولاني ولا الثاني، ولو قلت لكم كيفاش انا عشت لا مع الاولاني ولا مع الثاني الله يخليه ليا، والله تستغربوا. انا بعدا كنستغرب في شي وحدينات اللي عايشين شي عيشه في شكل. ها ويلي خويتي، المراة هي اللي تعيش بكرامتها، وهي وانا طالياني ومترجمه ليه الدين ديالنا بالعربيه، كنقول له ربي كيعطينا رسائل في الدنيا، كاع اللي كيخرج على الخط ربي كيصيفط ليه مرضى، كيصيفط ليه شي saisie، صيفط ليه شي حاجه. تنقول ليه ما تبقاش تخرج على الخط، ما تعدى على حد ما يتعدى عليك حد. كنترجمها ليه وكنعطيه ليه بداك الشيء اللي معلميني والديا. والله بقى متكيه لا راجلي لا نصبر ليه لا متعار. ويلي ويلي لو شفتو عدوزتي الطاليانيه كي دايرة معايا انا، والله العظيم ثم والله الا الاحترام اللي كتحترمني تقول انا هي اللي عدوزتها، كنحط لها التقار وكان في التقار تجيري معايا هوك ولا هوك. والله بنادم قال لي لا نحترم اختي الدين ديالنا، ربي ما كيقولش لي اختي سيري للدنيا انا حطيتك فيها وسيري تعذبي وتمرمغي وفي الاخر تقولي يا ربي وليتي اللي كديريها لراسك. المهم انا هاد السيدة رانا قلتها ليها، قالت لك انا ما كنتش عارفه، هي هضره كاملة كتلصقها في الصغر، انا الصغر وانا ما كنتش عارفه وتهزيت من دولة لدولة وما عارفه لغتها ما عارفه ثقافتها ما عرفتش الناس كيفاش اش كانوا يخططوا ليا، كانوا كيخطط لك بنات ديور ودار كراجات على ظهرك انتيا. المهم مسكينه دابا ما هي بالولاد، ما هي بصحة ما هي بدار، خوها ضرب ليها الجاي 30 مليون، دابا حاليا كتخدم باش تجمع ثاني واحد 20 ولا 30 باش تهبط تشري appartement في المغرب. ما هي بهم حنينه اللي لايحاها في الاول لا حتى لعمتها، ما جاب راجل حنين اصلا عمو اللي جابتها ليه هاك تولد لك وكذا، الوليدات مشاو ليها. ايوا قالت لك انا ما عرفتش واش la faute فيا، لا راه la faute فيك، ما تلصقي لا في صغر لا في امك لا في جدك لا والو. بنادم ملي كيفيق ويحل عينيه عندك 15 16 وليتي تعرفي شكون انتي، فبقاي تابعه المنطق والدين ديالك. المنطق 1 + 1 = 2. مشيت خدمت نتخلص انا، ماشي تضربي سنين وهي وداو لك فلوسك. ولدت نربي انا ولادي، يبقاو يقولوا ماما دورو بك انا، ماشي دورو بالجده. علاش الجدة؟ انت كتمشي تخدمي، كتجي من الخدمة، نجيب ولدي من المدرسة ونقرق عليه هنايا ونعسو حدايا ويشم ريحتي، ها هو دابا الجدة ولا كيشوفها في الجدة. الراجل ما كانش حنين في كندير ليه الزده والرو، ناض نقلب اختي على راجل اخر ولا نقلب على خدمة ولا نقلب، ماشي الراجل وكاع ما عندوش فوق ما مسوقش عمو جايبه وتبقاي تباركه لا صابره، نصبر المعيور، نصبر نغيظ، نصبر. ما هذه كلمة الصبر انا بعدا ما معاهاش والله العظيم. انا حاجة وحده اللي كنصبر عليها، انا كنصبر لا ضرتني شي مرض شي حاجة بسيطة الله ينجيني والله يسترني، غير بين ما نمشي عند الطبيب كنصبر ديك القطع، كناخذ شي حاجة صبري بين ما نمشي عند الطبيب نشرب الدواء نصح. انا بحال كلمة الصبر، علاش اختي نبقى نصبر على وحده تمرمد فيا ونصبر عليها اليوم، نصبر غدا، نصبر بعدو؟ هو حنا راك لو دخلتوا للذات ديالنا راه حنا عريقات صغيرين، راه ربي راه خلقنا حنا شي الحولي ديال العيد الكبير اللي كتشوفوه حقه راه ديك راه بحالك بحالو، الحيمات عريقات وكاس غيورين شوية ديال الدم، اغلبيتنا ما يا اختي. ملي تتبقاي تشحني في راسك وتضغطي في راسك والبكا والغدايد والفقايس، اختي كتربى لك هكاك المرض الخايب وتربى لك امراض ديال الدنيا ولا خرافك مالنا. المهم السيدة راه حال قال راه ماشي بخير. لا دابا نيت قالت عند واحد خيله من شي شيله قالت لك حالته. صابره باش ما نخلص لا كرا لا ما لا ضو، حيت لا جيت ديك الخدمة اللي كنخدم نجي نخلص بها الكرا وما صبتوش. قالت لك الكرا، ومشيت كريت مع البنات وقالوا، والسيد قال كاع بركي علاش باش ما نخلص ليه لا غاز لا ما لا ضو لا كذا. وكنقول لعل وعسى ما يدور عليا العام ولا كذا تنهبط للمغرب ندير دويره، وانا ما معاهاش حتى في هاد القضية. حرام في حرام، والخنز وسخ هذاك شيشيليا كي راه الوسخ تاع شيشيليا، حيت انا كنعرف شيشيليا تما عروبيه ديال الاخر ديال الطاليان، وهو اصلا راه متغرب هوايا هنايا باش يخدم وباش يجمع حتى هوايا وباش. المهم دوزو بخير بركة عليا. السيدة مسكينه بغات وليداتها واخا تكبروا، قالت لك واخا راه كيشوفوني. هي قالت لك واخا، وخباركم انا مشيت ال profil ما بيناش عليها بان تقدر يكونوا عندها ولاد الحق 20 عام، حيت باقا صغيرة هي ولداتو. قالت لك انا باقا صغيرة ما مكملاش 20، ومهليه في راسها زعما لابسه ومقاده ومصابغه الشعر وكذا. انا كنشكر فيك، ولكن ما درتيهاش. لا لا، ما تجلسيش عندك اللي في شيشيليا، قلبي على راسك واخا تكرينيس مع بنت، صبري، تديري علاش ترجعي. هي باغا مسكينه غير تجمع فليسات باش تشري الدار. وشوفي ربي وقسمت لكم بالله العظيم، عاد ديري هكا يا رب دنيتك، بغيت دنيتك يا رب، رزقني برزق فريخات حميمات، رزقني برزق وليدات، رزقني برزق ديك الامك اللي كتجريسي فيك. امك قالت لك ضربت لها قالت 30 مليون ومازال كتقول لها صيفطي ليا، قالت لك نصيفط لهم ب 40 ب 50 وتقول لك ما كافياهمش. لا خويتي باز ليكم والله اختي لا باز ليكم. المهم بركة عليك القصه. الا نسيت شي حاجة مع الدريه كتبيها ليهم في les commentaires، حيت الدريه راه متابعه ديالي والله العظيم. وقالت لك شوفوا الغربة، هي ما نلصقوهاش في الغربة، نلصقوها في الغباء ديال المراة. اما الغربة اختي ناس خدامين وداروا الفلوس وداروا، كون عندك الدماغ كونك شحال هادي درتي دويرتك وساروتك في سوتياماتك وجالسه دوري وتخلصي واحد ال postleitzahl ديال الدريه نويمي سيكا وكدايا، وتحطي حداها بويليزتك وتمشي تخدمي بويليزتك حداك وتاكلي في الزنقة وفلوسك في البنكه، وتهبطي تلقاي l'appartement عندك في المغرب، وليداتك يجيو عندك ويهبطوا عندك حتى المغرب، ولكن ما كاينش طانطو من العقل ما عندكش. المهم بركة عليك الدركه، دوزو بخير، دعاو معاه، عرضت لكم وجوه الله لما دعاو معاه مسكينه ربي يسهل عليها وتشري دويره. هي راه باقا هذيك الدار اللي جالسين كيكريسيو فيها، خوها كريساها، ربع دوزتها كريساتها، راجلها. يلا دوزو بخير.